بسم الله. جامعة كازان الفيدرالية. الجامعة صراحة مش محتاجة حد يتكلم عنها، واسمها بيتكلم عنها لوحده يعني. وأعتقد معظم الناس عارفة معلومات كتيرة عنها، لكن خلينا نجمع الموضوع في فيديو. الجامعة تأسست 1804 وتعتبر واحدة من أعرق وأقدم وأهم الجامعات الروسية. الجامعة كانت في 2015 على ال The Higher Education Ranking، كانت ترتيبها من 300 ل 350، ومن 2015 أو 2016 لحد يومنا هذا وهي محافظة على الترتيب ده، أو محافظة على المكانة دي في الورلد رانكينج، سواء The Higher Education أو QS رانكينج. تقريبا أنت بتتكلم من 300 ل 370 وثابتة على الرانكينج ده، فدي حاجة محترمة وحاجة لصالح الجامعة. الجامعة دوليا علاقاتها فعلا قوية جدا جدا، وفي تبادل ثقافي وتبادل علمي بجامعات تقريبا بعدد شعر راسك يعني. خريج الجامعة كواليتي محترمة جدا جدا، ومعظمهم ماسك مكانات مرموقة على مستوى العالم. ادخل على سرش كده على جامعة كازان الفيدرالية وهتلاقي فعلا خريجين ليها ماسكين أماكن مرموقة على مستوى العالم، مش بس جوه روسيا، لا ده في أوروبا وفي أمريكا، واخدين شهادات، ويعني حاجة مشرفة بصراحة يعني. الجامعة شهادتها صراحة ما حدش يقدر يتكلم فيها، شهادتها من أقوى الجامعات العالمية مش الروسية بس. والكواليتي بتاع خريجين جامعة كازان الفيدرالية كواليتي محترمة جدا، ومرحب بيهم في أي مكان. علاقاتها دوليا محترمة جدا جدا، وزي ما قلت في تبادل ثقافي وتبادل علمي بينها وبين جامعات كتيرة. يمكن الدنيا حاليا مش واضحة قوي بسبب الحرب وبسبب الظروف الحالية يعني، لكن أعتقد أنه الجامعة هتقدر تستعيد مكانتها بسرعة تاني بعد الأحداث الحالية. الجامعة محليا ترتيبها تقريبا رقم 7 على مستوى روسيا بين الجامعات الروسية الكبيرة، وترتيبها طبيا تقريبا 11 أو 12 على مستوى الجامعات الروسية. وسبب تأخر ترتيبها طبيا، وده يعتبر تأخر من وجهة نظري في حق كازان الفيدرالية، إنه الجامعة أصلا لسه أول دفعة طب بشري كانت 2015 أو 2016، وده معناه إن هي لسه حديثة عهد بالطب البشري، لكنها خرجت يعني يعتبر خرجت دفعتين ثلاثة أعتقد يعني. لكن الجامعة قادرة أنها بسرعة يعني تقدر تخلي مكانة الطب البشري أو شهادة الطب البشري بنفس قوة شهادة كازان الفيدرالية. الجامعة مشهور عنها، أو يعني خلينا نبدأ بالكلام بقى اللي هو إيه الناس بتتضايق منه، أو الناس الكلام المشهور عن الجامعة يعني. الكلام المشهور عن الجامعة إنها بتفصل لأي سبب وبدون سبب، يعني من الآخر بتتلكك للطلاب. تفسيري أكيد كل حاجة لها تفسير، يعني أكيد كل حاجة لها سبب. أنا من وجهة نظري أنا الشخصية، وأنا ما درستش فيها، لكن الكلام ده أنا يعني حسيته من كلام طلاب كتير قوي. لكن الجامعة لما بتشوف طالب عربي فهي عارفة ان الطالب ده فاشل، فأكيد أكيد مفيش جامعة هتاخد الصورة دي عشان هي عايزة تطرد نوعية معينة من الطلاب من الباب للطاق كده يعني. هي مش عايزة تطرد نوعية معينة من الطلاب من عندها من باب للطاق، ده مستحيل يعني. مفيش جامعة هيبقى طالب مجتهد أو طالب بيذاكر أو طالب مجتهد وملتزم ومنضبط مع الدكاترة ومنضبط في دراسته وهتبقى عايزة ترفضه. لكن ممكن الجامعة تبني فكرة معينة عن نوعية طلاب، وليكن الطلاب العرب مش طلاب بتوع دراسة. الطلاب العرب ما ينفعش يدرسوا طب بشري في جامعة كازان الفيدرالية. أنا وجهة نظري إنه تقريبا ده الأوقع أو ده الأقرب للصح، لأنه ممكن يكون الجامعة اتعرض عليها عدد دفعات، يعني دفعة ورا دفعة ورا دفعة، مستوى الطلاب دون المطلوب يعني، او دون الجامعة كانت تتمناه، وبالتالي الجامعة خلاص خدت انطباع معين وبقى عندها كونسبت ان اي طالب عربي مستواه وحش وما ينفعش يدرس عندنا، ولو قبلناه وجي يدرس اي غلطة هيعملها هنطيره. تمام، انا دي وجهة نظر انا الشخصية يعني اعتقد انه الفكرة جاية نتيجة باد فيدباك عن الطلاب العرب. في طلاب كتيرة جدا جدا مستواهم كويس، وفي طلاب كتيرة جدا ملتزمين ومنضبطين ومستواهم كويس وعلاقتهم كويسة بالدكاترة، لكن
الباد ايشو اللي متاخد عن الطلاب العرب في الجامعة مش بيخلي الجامعة تصبر، ومش بيخلي الجامعة تتقبل اصلا انه فكرة ان في طالب عربي بيذاكر او طالب عربي مجتهد. اعتقد دي مش جاية من الباب للطاقة، اعتقد دي كانت نتيجة طلاب كتيرة قوي، طلاب عرب كتيرة قوي دخلوا الجامعة وما كانش مستواهم كويس او عملوا مشاكل. مؤخرا عرفنا ان الطلاب العرب اصلا عاملين مشاكل في المدينة، معرفش الكلام ده صح ولا لا، لكن الكلام ده مشهور على السوشيال ميديا، ومش مش حاجة حلوة يعني، مش حاجة حلوة في حق العرب يعني. ممكن يكون ده سبب من اسباب ان الجامعة بتتلكك للطلاب العرب ومش بتصبر عليهم. الكلام ده بيحصل مع الطلاب الروس ولا لا؟ انا صراحة ما اعرفش لان انا ما درستش في الجامعة، لكن ما اظنش ان في جامعة في الدنيا هتبقى فاتحة عشان يبقى في طالب كويس وملتزم ومجتهد وبيذاكر وتقوم فاصلاه من الباب للطاقة. ما فيش كده، ما فيش جامعة بتعمل كده. لازم يكون الطالب غلط، ممكن هي عامله لك ليميت غلط معين، يعني مثلا الطالب العربي ده لو غلط غلطة هعديها، لو غلط التانية هطيره. الطالب الروسي لو غلط غلطة واثنين وثلاثة واربعة هعديله لانه مجتهد وبيذاكر. اعتقد دي وجهة نظرهم يعني، وان كانت غلط وانا مش مؤيد لكده طبعا، لكن يعني انت محتاج، او الطلاب العرب يعني اي حد بيكلمني انا بنصحه انه يبعد عن كذا الفيدرالية الفترة دي، لانه اعتقد ان الفكرة دي هتفضل سايدة كذا سنة ورا بعض لحد ما عدد الطلاب العرب يقل، ويبقى فعلا اللي بيروح الجامعة الطلاب اللي واثقين من نفسهم ورايحين يدرسوا بس، يعني رايح يدرس ويلتزم وينضبط ويجتهد وما وراهوش غير المذاكرة. أعتقد واحدة في واحدة في واحدة الجامعة تبدأ تعيد الثقة أو تعيد النظر في وجهة نظرها في الطلاب العرب تاني. ولحد ما ده يحصل، نصيحة ابعد عن كازان الفيدرالية. مش هدخل في حتة بقى مستوى الدراسة والكلام ده، لأنه فعلا انت لو سألت اي حد في اي مكان في العالم وقلت له كازان الفيدرالية وهو كان يعرفها، وغالبا هيكون عارفها يعني، هتلاقيه بيشكر فيها جامد. مفيش غير الطلاب العرب مؤخرا هم اللي بيشتموا في الجامعة. اسأل الخريجين العرب قبل كده بتوع ايام زمان، مثلا ارجع لورا 8 9 10 سنين كده، واسأل الطلاب العرب اللي كانوا بيدرسوا او الخريجين اللي هم دلوقتي متخرجين يعني شغالين، واسألهم عن جامعة كازان الفيدرالية، اكيد مفيش واحد فيهم هيقول كلمة وحشة في حق الجامعة، لانه فعلا الجامعة مستواها وشهادتها وترتيبها عالميا والارقام بتاعتها على النت وعلى على الواقع، على ارض الواقع، بتقول ان الجامعه مش بتاعه هزار ومش بتاعه ظلم ومش بتاعه تهريج، يعني مش هتعمل كونها بكون طلاب، لكن ممكن تكون واخده ايشو ان انا عايز اطرد نوعيه معينه من الطلاب ما يجوش عندي تاني. اعتقد يعني الموضوع ممكن ياخد وقت لحد ما يتصلح. لحد ما يتصلح بقى، انا وجهة نظري خليك بعيد عنها، يعني ما تروحش وترسك بنفسك الا لو انت مستواك فعلا قادر انك تصمد قدام الجامعة وتثبت للجامعة انه لا انت غلط وانا اللي صح، ومش هتمسكي عليا غلطة. لو انت واثق من نفسك بالشكل ده، اتوكل على الله وروح. دي جامعة اصلا ما تتفوتش، وجامعة ما تتسبش بأمانة يعني. الدكاترة اعتقد دكاترتها او الدكاترة الروس عموما يعني في الكلينيكال اسلوبهم كويس جدا، وبيرحبوا بأي طالب أجنبي، يعني هم بيحبوا إن هم يدوا علم بصراحة يعني. وده أنا شفته في جامعتي وشفته في كذا جامعة قبل كده. لكن الدكاترة الكلينيكال من طبعهم بيحبوا يدوا معلومات، ويحبوا إن الطالب يبقى متفاعل معهم ويبقى فاهم، ويحبوا يديكم معلومة ويفهمني. فما أعتقدش إن الكلينيكال فيها وحش. لكن انت مادام يعني انت محتاج عشان توصل للكلينيكال اولى وتانية وتالتة واولى وتانية وتالتة انت جوه الجامعة، فاعتقد انه ده هيبقى صعب يعني. الناس بتعاني فعلا فيها، وفي ناس مستوى كويس متواصلة معايا بتقول ان الجامعة بتظلمهم باسم الطلاب اللي مستواهم ضعيف. لكن من كلينيكال اعتقد الدنيا بتبقى اهدى شوية، لان انت بتتعامل بره الجامعة، بتتعامل في المستشفى مع دكاترة كلينيكال كل واحد حسب تخصصه، فالدكاترة بتبقى دماغها كبيرة، وبتبقى بس هدفها انها توصل لك علم وخلاص يعني. مش هيحط كونه بكون طالب لسه بيدرس ولسه لسه يعني بياخد المعلومة، مش هيبقى الموضوع، مش هيبقى فيه الندية بتاعت اولى وتانية وتالتة مع المدرسين. بالنسبة لتخصصات الكلينيكال فيها او النيابات والماستر والدكتوراه والكلام ده، الجامعة من اكبر الجامعات الروسية،
كلية الطب فيها كبيرة جدا، فيها تقريبا كل النيابات. الجامعة بتوزع نوابها أو بتوزع خريجيها على مستوى المستشفيات، على جميع المستشفيات اللي موجودة في مدينة كازان، وبالتالي تقريبا المدينة كلها تحت إيديها، مستشفيات المدينة يعني كلها تحت إيديها، وبالتالي هتلاقي فيها، والمدينة أصلا فيها كثافة شعبية كبيرة يعني. فأعتقد إنه التدريب في مستشفى من مستشفيات كازان الفيدرالية حاجة تشرف، وحاجة تديك خبرة وتديك كفاءة محترمة يعني، سواء نيابة سواء ماستر سواء دكتوراه. أعتقد الدنيا فيها كويسة جدا جدا، وما تترددش إن أنت لو أنت يعني من ضمن الجامعات اللي أنت بتفكر تدرس فيها، فهي فعلا مرشحة تكون من أفضل الجامعات اللي ممكن تعمل فيها نيابة أو تعمل فيها ماستر حسب تخصصك يعني، أو تعمل فيها دكتوراه. وبالفعل هي فيها على فكرة دكاترة عرب كتيرة بيعملوا نيابات وبيعملوا دكتوراه، وفيها ناس كتيرة بتعمل ماستر. فأعتقد إنه الجامعة تاريخها بيتحدث عنها. الجامعة معترف بيها في أوروبا تقريبا، معترف بيها في أمريكا. قصة بقى المعادلة والتعديل والكلام ده، وإنه ممكن الجامعة ما تدخلش اعتماد المعادلة الأمريكية، أعتقد الموضوع ممكن يكون فيه كلام، لأنه جامعة كازان الفيدرالية باسمها وثقلها أعتقد إنها ممكن تفرض نفسها على المعادلة الأمريكية يعني. ما أعتقدش إن ممكن المعادلة الأمريكية ترفضها لأي سبب، حتى لو كان في مثلا شرط إنه لازم تبقى الجامعة مخرجة عدد خريجين، فأعتقد إن اسم الجامعة وتاريخها يشفع ليها يعني. كده اتكلمنا تقريبا عن كل حاجة في كازان الفيدرالية، واتكلمنا عن المساوئ بتاعتها أو النقاط اللي مخوفة الطلاب منها. الجامعة امتحاناتها، امتحان القبول بتاعها متوسط وتحت متوسط كمان يعني لو طالب فوق ضعيف شوية أو مستواه متوسط أو مجتهد بيذاكر أول بأول، بيذاكر مستواه في الثانوية كويس، أعتقد إن هو يقدر يجتاز امتحان القبول بتاعها. مستوى امتحاناتها برضو متوسط وتحت متوسط بأمانة يعني، اللي هو امتحانات أولى وتانية وتالتة. ده نقلا عن كلام طلاب كانت بتدرس فيها، وطلاب لازالت بتدرس فيها لحد دلوقتي، وبرضو هم نفسهم وجهة نظرهم إنه الجامعة فعلا ما ينفعش حد يجي يدرس فيها إلا لو كان مستواه بالقوة الكافية اللي تخليه يفرض نفسه على الجامعة. بالنسبة لأسعار الجامعة هنحطها برضه في لينك في الديسكريبشن، تقدر تدخل عليه في أي وقت. وإن شاء الله الجامعة الجاية هتكون كازان الطبية حسب تصويتكم اللي في الجروب. لو عندك اي سؤال عن كازان الفيدراليه او اي جزئيه انا ما اتكلمش عنها في كازان الفيدراليه، تقدر تسيبها لي في الكومنتس وان شاء الله ارد عليها. ولو عندك اي سؤال حابب نتكلم فيه او اي جزئيه حابب نتكلم فيها في كازان الطبيه، تقدر برضو تسيبها لي في كومنتس على الفيديو ده او في الجروب، زي ما تحب يعني، او الاسهل ليك. ختاما استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.